Donc انا نخدم في قطر، نخدم في مركب تجاري اسمه لاجونا جديد، حل عنده 3 شهور في الدوحة للناس معينين، VIP mode، معناها جماعة يمشيوا ورايا. نسمع توانسة موجودين حتى في المركب هذايا وهو مازال جديد. مشيت طول للسيد اللي قالها، معناها ما نعرفش اللي هو صخر الماطري. نحكي معاه، هز ال lunettes، عرفته صخر الماطري. معناها جاتني ردة فعل، قلت له: انت يا سارق، معناها تقول التوانسة خلطوا علينا لهنا، احنا جينا لقطر قبل ما تجي انت، وانت تسرق في تونس وجاي لهنا، معناها تشري في les marques، تشري في les brands بفلوس الشعب. امه معاه، باش نضرب التليفون ما تصورنيش، جات ايدي على وجهها. شافني هو هكاك، طول هد عليا باش يضرب، معناها صار تبادل العنف، ضربني ضربته. اثنين من المرافقين نتاعو جايين يجروا، بداو كلهم يجروا في جرتي. انا هربت للمكتب تاع المركب التجاري. انا دخلت للبيرو، قابلني المدير وال HR manager تاع الموارد البشريه، قال لي: محمد مسعودي، تم فصلك من العمل، ومعناها طرد تعسفي. نهار الاحد باش تجيب ال passeport نتاعك، نطبعوا لك في ال passeport نتاعك وتروح لتونس. لهنا في قطر معناها automatiquement اذا كان تم فصلك من العمل يتم معناها منعك من البقاء في قطر. مهدد، معناها ما نعرفش وقتاش تجيني شرطه تجي تهزني، ممنوع من دخول دولة قطر لمدة سنتين. السفير قال لي: انا ما نجمش نتدخل في امور وصلت معناها للسياده القطريه. نداء معناها من هنا انه معناها يوصل صوتي المسؤولين الموجودين في تونس. انا لهنا متعرض للمظلمه من صخر الماطري.